ها هنا النون تقدم كتابا جانبيا سني يا خير البرايا جود القرآن رتل سورة سورة وآية آية سورة سورة وآية آية لا عشوقي ترحيم مرت لست تسلمنا بقدوس قالوا ورقوا لا دسني درس مسقانا سيرة مالف دلدي ممريا قالوا نونا ها هنا النون تقدم كتابا جانبيا عالم اللي شئتو يهودان كتالي در كهيرا والشاد سيسو معجزة وكرموس ينجاب بجبريل مدى في شيخ أصبالي وخليل ونمبر ها هنا النون تقدم كتابا جانبيا بمرهومي سبسبኝ ላይጠፋ ላይከፋ ሳቢ በላከ ውድ ሊሰምሩ ታክሞል ሰባራ ልቤ ዘመናት ቃሉን ሳይበርዝ